السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا مزيانين وعلى خير. بغيت نبين لكم بلي ان الترموله ديال الدجاج وديك الشيء، المهم قرفه، السمن، الخرقوم، سكينجبير، العطريه ديال الجداد. بالنسبة للربيع، بصل، الثوم، كنهرمشو كلشي في ال hachoir. كنحطو الزعفران كنور، هذه القرفه. بالنسبة للبسبوسه، البسيبيسه، بالنسبة للبسيبيسه عدلناها في الثوم. كتشبر الثوم، كتقطع شوية د الثوم وكتعملها. بالنسبة لهذه قرفه، حيت البسيبيسه ما خصهاش، حيت هي عامله فحال واحد شنو بحال واحد الورده، ما خصكش تجي هيداك، خصك تعملها ضروري في شي دريره نقية وكتحطها. بالنسبة للزيت، ها شحال ديال الزيت. تخلط هادشي كامل. بالنسبة لهذه اللي راه خايناتي في ديك الدريريه اللي قلت لكم انا بسيبيسه، ضروري ديك كنور زعفران كتوكي عليه باش كيذوب، باش ما كيبغيش يذوب بحال هكذا. ها هي بسيبيسه، هي هذه كتعدل الدريره ضروري باش كتطلق المذاق ديالها، ولكن هي كتبقى حتى هي حقاش هي فيها العويدات، الا غرقتها الناس غيجبروها. بالنسبة لهذه البنات، هذه هريسه. من بعد كنعملوا الليمون. بالنسبة للليمون ضروري، بالنسبة للليمون كتقطعوا طريفات دي طويل. بالنسبة لبنات الليمون بحال هيدا كيتقطع باش ديك الطيبة ديال الليمون كتبقى في الترميله هكذا. البنات هيدا كيتهرمش ديك الليمون، كيتقطع ستيتو بحال هيدا، كيتخلط مع بعضياتو باش كيطلق المذاق ديال الليمون. بنات ضروري كنزيدو لهم الماء باش كيتشرملوا الجداد معوطين. هايدا بنات حركة مزيان، كتزيد لها واحد بنات غير جوج طور الماء باش كتخلط التشرميله، باش كنشبروا الجداد كتشرملهم مزيان، كتخشي لهم التشرموله في خيطات وديك الشيء ديال الجنيحات.